السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم جميع متابعينا؟ يا رب تكونوا دايما بصحة كويسة وبخير ان شاء الله. هنتكلم النهاردة على حلقة مميزة. ما تنساش تشترك في القناة وتعمل سبسكرايب عشان يوصلك كل فيديوهاتنا اللي فاتت واللي جاية. الناس يا جماعة اللي بتتكلم وتقول ان تجذير نبات السجادة او نبات الكاليوس صعب ومش سهل، والناس ما بتنجحش وبتفشل في تجذيرها. طب حضرتك شايف الموضوع قدام حضرتك اهو، بسيط وسهل وما فيهوش اي حاجة، بس حضرتك لازم تعمل حاجتين مهمين جدا لأي نبات هتجذره، لأي نبات هتعمل له عملية استنساخ، لأي نبات عايز تعمل منه نسخة تانية. حضرتك أهم حاجة لازم توفر له المناخ والبيئة المناسبة للإكسار وللتجذير والكلام ده كله. اقسم بالله الموضوع بسيط جدا، مش كيمياء يعني يا جدعان. انا ما بحطش اي حاجه ولا بعمل اي حاجه، هما شويه ميه بس. اول حاجه حضرتك لو بتستخدم ميه من الحنفيه او ميه عاديه، فما انصحكش ان انت تستخدم ميه الحنفيه نهائي، عشان ميه الحنفيه فيها نسبه كلور عاليه جدا، وده ما بيساعدش الساق او النبته او العقله ان هي تجذر بسهوله، بالعكس بيكون مضر للساق. حضرتك اهم حاجة تجيب له مية يا اما مفلترة، يعني عن طريق فلتر، او ممكن حضرتك تاخد مية من الحنفية، بس على الاقل هتسيبها ساعتين او 3 ساعات لحد ما الكلور المية تهدى والموضوع يبقى المية تبقى صافية. تاني حاجة حضرتك لازم توفر البيئة والمناخ المناسب. ازاي؟ حضرتك لما تيجي تحط العقلة او الساق في كوباية مية او وعاء زي ما حضرتك شايف كده في الفيديو، اي نبات اهم حاجة ما تحطوش في اشعة الشمس المباشرة، تحطه بعيد عن اشعة الشمس المباشرة، يكون مكان مظلل بس تصله اشعة الشمس القوية، الاضاءة القوية، لكن مباشرة لا. اهم حاجة اضاءة قوية، يعني جنب شباك، على ترابيزة، في اي حتة، المهم يكون في اضاءة بتوصل للنبات، سواء اضاءة قوية او متوسطة، لكن ما تحطهوليش في مكان مظلم، طبعا مستحيل. اهم حاجة اضاءة كويسة واضاءة قوية او اضاءة قوية، بس الموضوع بسيط. حضرتك لو عملت اللي انا بقوله ده هتلاقي الساق او العلا بقت بالمنظر ده. حضرتك شايف نبات الكاليوس ونبات البوتس ونبات العقلة من الريحانة هي برضو مجزرة، وبرضو الشوفليرة مجزرة. يعني الناس اللي بتقول ان الحاجات دي بتفشل معاها، الكلام ده مش منطقي ولا صحيح. موضوع سهل وبسيط، وحضرتك لما تيجي تعمل الحوار ده او الحركة دي، أمن على 3 4 عقل من كل صنف، من كل نبات لازم يكون معاك 3 4 عقل، عشان لو واحدة فشلت التانية تنجح، لو واحدة نجحت التانية فشلت، وهكذا. وبعد ما جزرت خلاص، عملنا اللي المطلوب كان يتعمل، وجزرت وهي عملت اللي عليها. دلوقتي هنحطها في القصيص في تربة بيت موس، تربة خفيفة زي ما اتكلمنا قبل كده، سهلة التصريف عشان ما تعفنش الجذور، عشان النقلة الجديدة دي. بس ما تنساش لو عجبك الفيديو ادعمنا بلايك، وما تنساش صندوق الوصف فيه كل الفيديوهات اللي فاتت واللي جايه ان شاء الله. وبعد ما خلاص نقلنا العقل من مكانها اللي كانت فيه اللي هي المية، وحطيناها في القصيص بتاعها، وبقت الدنيا تمام وزي الفل. دلوقتي اهم حاجة لازم ناخد بالنا منها. طبعا ناس كتير بتقولك انا خدت العقل من المية بعد ما جزرت حطيتها في التربة ماتت مني واتبهدلت والعملية فشلت. لا، حضرتك ممكن تعمل حاجة صغيرة جدا لو انت بتفشل معاك على طول. زي ما حضرتك شايف في الفيديو كده، ممكن تجيب شوية تربة، طبعا مش شوية يعني، تملي على الأقل البرطمان أو الكوباية أو الوعاء اللي حضرتك حاطط فيه المية، على الأقل تلت الوعاء ده تحط فيه تربة، تلت الوعاء زي ما حضرتك شايف كده، تلت الوعاء. طبعا مش تحط حاجة بسيطة، لا، تلت الوعاء يكون فيه مية زي ما هو عادي، وتحط في التلت بتاعه تربة، بحيث ان الجذور تاخد على الوضع متأقلم ما بين الاتنين. فلما حضرتك تيجي تنقلها على التربة، هي مش هتحس بفرق كبير غير صدمة النقل بس، لكن الجذور كده كده
هتبقى بالنسبة لها عادي. انا بكلمك بالبلدي كده، تمام. لكن لو هي حضرتك بتنجح معاك، فحضرتك مش محتاج ان انت تعمل الحركة دي. بس ده للناس اللي هي بتفشل معاها على طول. وطبعا بعد ما تعمل الحركة دي هتحطها في مكان مظلل بعيد عن أشعة الشمس المباشرة، يعني الشمس ما تضربش فيها. هي بتحتاج شمس، بس في الوقت ده حضرتك لازم تحطها في مكان مظلل بيوصله أشعة شمس، يعني بيوصل له ضوء، مش أشعة شمس، مش الشمس ضاربة فيها دايركت، لا. حضرتك هتحطها في حتة بس فيها ضوء كويس ومناسب، عشان بس ايه، تشم نفسها لحد ما تاخد على الجو او تاخد الصدمة. حضرتك بتنقلها، بتحطها في الشمس، وتستمتع بقى بأوراقها الجميلة الرهيبة بصراحة. وكده انا خلصت الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.